ليه نتيجة أي مزرعة بتاخد من 48 ساعة ل 72 ساعة؟ طب وليه مفيش حاجة اسمها أنا عايز المزرعة دلوقتي؟ خليني أقولك السر. في ناس كتير جدا فاكرين إن تأخير المزرعة سببه البطء أو الزحمة، لكن يا جماعة الحقيقة إن المزرعة مش مجرد تحليل عادي، لأن إحنا في المزرعة مش بنقيس رقم، إحنا بنتعامل مع كائن حي. عندك مثلا تحليل السكر أو وظائف الكبد أو وظائف الكلى بتطلع في دقايق معدودة النتيجة بتاعتها، لأن إحنا بنتعامل مع تفاعل كيميائي مش مع كائن حي. لكن المزرعة يعني استزراع حياة. العينة اللي بتتاخد من حضرتك أيا كان هي إيه بنعمل لها مزرعة، بيكون فيها كائن حي أو بمعنى أصح بكتيريا مستخبية، فإحنا بنستضيفها أهلا وسهلا بيها، بنطلعها، بنربيها، وبنعرف مين يقدر عليها من المضادات الحيوية. اليوم الأول وهو يوم الضيافة ده بيكون incubation، بنحط فيه البكتيريا في بيئة غنية في حضانة دافية، وبنستنى عليها لحد ما يبدأ يظهر مستعمرات بكتيرية واضحة. اليوم التاني هو يوم كشف الهوية، الايدنتيفيكيشن، بنحدد فيه نوع البكتيريا بدقة، وبعدها بنبدأ نختبرها أمام أكتر من 20 مضاد حيوي. أيوة 20 مضاد حيوي مش أقل. اليوم الثالث يوم اتخاذ القرار الريبورت، بنبدأ نقارن النتائج والاستجابة لكل مضاد حيوي، مين المضاد اللي بيقدر عليها ومين المضاد المقاوم ليها، وده بيوصل للطبيب المعالج كخريطة طريق للعلاج الصح. أنا دكتورة هبة الفطيري، وعايزة أقول لكم إن إحنا هنا في معامل الملكي بنشتغل على المزارع بكل دقة في كل مراحلها، مش مجرد إننا بندخلها جهاز وبندوس على زرار وشكرا، لا، ده إحنا بناخدها من الاستزراع لغاية اختبار الحساسية، عشان الدكتور يبدأ يوصف لك العلاج وهو مطمن، ولأن العلاج الصح بيبدأ بنتيجة صح، ولأن صحتك ومناعتك مش مجرد تجربة. ودلوقتي حابة أوجه رسالة طبية مهمة. أي مزرعة بتطلع في 24 ساعة بتكون مزرعة أولية، والاستعجال في مضاد حيوي عشوائي ممكن يقوي البكتيريا بدل ما يضعفها.